أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا سمعوا नहीं है سمعوا मीम की जेर को और बारीक करें. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. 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 تكاد تميز من الغيظ. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها كلما ألقي فيها فوج سألهم كلما ألقي فيها فوج سألهم تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها سألهم خزنتها ألم يأتكم سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير قالوا بلى قد جاءنا قالوا بلى قد جاءنا نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا قالوا بلى قد جاءنا نذير
فكذبنا قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا فكذبنا وقلنا ما نزل الله فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال लाम को नहीं मोटा करेंगे ضلال إن أنتم إلا في ضلال كبير إن أنتم إلا في ضلال كبير ضلال كبير ضلال ضاد को अलग पढ़ें और लाम को अलग, ठीक है। ضلا अलग अलग इमेजिन करें। ضلال كبير إن أنتم إلا في ضلال كبير फिर से देखिए लाम कहाँ मोटा होता है, कब मोटा होता है? सिर्फ अल्लाह का लाम मोटा होता है और वो भी जब, वरना वो भी बारीक होता है और कोई लाम मोटा नहीं पढ़ा जाता। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? बा तो मोटा है ही, बा ला सीधा जो आप सिंपल ला कहते हैं, इट्स exactly the same thing. ला
ला, ला भी नहीं करना, ला सीधा, ला ضلا إن أنتم إلا في ضلال كبير إن أنتم إلا في ضلال كبير पढ़ें إن أنتم إلا في ضلال كبير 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 زواني إن أنتم إلا في ضلال كبير إن أنتم إلا في ضلال كبير ضاد को बारीक नहीं करना, मोटा ही रखेंगे. फिर से إن أنتم إلا في ضلال كبير قالوا قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا وقالوا لو كنا نسمع وقالوا لو كنا نسمع أو وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا نسمع وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا ما كنا في أصحاب السعير
ما كنا في أصحاب السعير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير ما كنا في أصحاب السعير पढ़ें वक़ालू لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم ध्यान से पढ़ें فاعترفوا بذنبهم فسحقا देख कर पढ़ें فسحقا لأصحاب السعير فسحقا لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير صاعد नहीं है सईर सीन है साद नहीं है ठीक है لأصحاب السعير سعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير जब साद साकिन अदा करें तो जबान को छोड़ नहीं दिया करें ढीला لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير फिर से पढ़
أصحى أصحى لأصحاب السعير पढ़े लिअस नहीं है लिअस लिअस एक सेकंड के लिए भी मुंह को ढीला नहीं छोड़ा करें ढील नहीं दिया करें एक हर्फ के बाद जब दूसरे हर्फ पे जा रहे हैं तो जब भी आप जरा भी ढीला छोड़ेंगे तो वो अदायगी जो है वो दुरुस्त नहीं रहेगी लिअस्हा जब साद खत्म हो जाए तो सीधा हा अदा करें उसको ढीला ना छोड़ दें ब्रेक नहीं दें लिअस्हाबिस सईर सईर फिर से फअतरफू बिज़ंबिहिम फसुह्क़न लिअस्हाबिस सईर फअतरफू बिज़ंबिहिम फसुह्क़न लिअस्हाबिस सईर फअतरफू बिज़ंबिहिम फसुह्क़न लिअस्हाबिस सईर إن الذين يخشون ربهم إن الذين يخشون ربهم إن الذين يخشون ربهم بالغيب إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم फिर से إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم يخشون जी खाल को वाज़ेह करें फिर से إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير لهم مغفرة لهم مغفرة وأجر لهم مغفرة وأجر كبير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم يخشون خا को वाज़ेह करें फिर إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم फिर से إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم
مغفرة وأجر كبير لهم مغفرة وأجر كبير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير फिर से इन الذين देकर पढ़े إن الذين يخشون